اذا الرجاء كتحقق العلامة الكاملة بالانتصار ديالها على اتحاد طنجه ب2-1. الرجاء غترجع في النتيجة من بعد ما كانت خاسرة ب1-0. البيت الاول غيجي عن طريق بوزوق. واللي فينا غدروا هما راهم سينما، هاك حنايا كيما هاك، حنا كيما هاك والله كبير. وبهذا الهدف الرائع بوزو غيلتحق بالصداره ديال الهدافين وغيولي هداف ديال البطولة ب 12، وغادي يبقى الصراع ديال الهدافين ما بين ثلاثة ديال اللاعبين، بوزوق وخافي وبوري. الهدف الثاني ديال الرجاء غيجي عن طريق بن عياد عن طريق الكعب من بعد مجهود خرافي ديال النفاشي. برافو اللاعبين وخصوصا النفاتي اللي دار واحد الماتش، خرج واحد الماتش كبير. قبل بن عياد ما يماركي البيت كلشي قال بان الكره خرجت، لكن النفاتي تقاتل معاه وخرجها. وبقدرات الراجل دير ريمونتادا خيالية على اتحاد طنجه، وهادشي معروف على اللاعبين والقتاليه ديالهم. بحال هاد الماتشات كيبغيو لاعبين كيلعبوا تحت الضغط، مثال كبانون متولي، لكن النفاتي في هذا الماتش بين بانه كيلعب تحت. بالرجوع الى التحليل التاكتي ديال الماتش، فالراجا رغم الريمونتادا فما دارش ماتش مزيان خصوصا في الشوط الاول. اتحاد طنجه وبقياده الرجاوي هلال الطير في الشوط الاول داروا ماتش مزيان عليه، لكن الايجابيات اللي كانوا في هذا الماتش هو التحضير الذهني للفريق. اللاعبين رغم الهدف الاول فما انهاروش، وهادشي مزيان الراجل. من ضمن الايجابيات ايضا هو الاداء الفردي للفريق خصوصا وسط الميدان، والامر كيتعلق ببوغرين اللي خرج ماتش زوين وعطى حلول للهجوم. من بعد السلبيات هو ان خط وسط الميدان الدفاعي ديال الرجاء كان مفكك، وكانت طنجه بسهولة كتوصل للدفاع. اذا نجم المقابلة ديال الماتش كيبقى اكيد هو المدرب زينباور اللي خرج ماتش مزيان وبالتاكتيك ديالو قدر يرجع في الماتش. الاحصائيات اللي غنقول لك دابا غتبين بان زينباور حاليا كيبقى احسن مدرب في البطولة. الاحصائيات ديالو كتقول بان في 10 الماتشات الاخرين انتصر فيهم كاملين و28 ماتش بدون هزيمة، وكيبقى اول مدرب كيحقق هذا الرقم القياسي. العقلية المانية اللهم بارك. وجود بحال هاد المدربين في البطولة كيزيد يقوي البطولة، وهذا الشيء كنعاود نشكروا المكتب اللي كان عنده فضل كبير في هذا المدرب، ماشي حيت جابو ولكن حيت صبر عليه من بعد الراجل بعد الماتشات الاولين والتعادلات. كلشي بدا كيفكر ان المدرب خصو يتبدل، لكن المكتب بقيادة بودريقه بقاو محافظين على الثقة وثقوا فيه، وهذا الشيء عطى الثمار ديالو. وفي الاخير لابد ان نوهوا بالنقل التلفزي اللي كان والجودة ديالو، وهذا الفيديو اللي غنوريك دابا خير دليل. فرجه ممتعة. ترغات انور ترغات، حيد راسك حيد راسك حيد راسك، والهدف.